أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور على نور نور على نور يهدي والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح الله الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور على نور على نور يهدي الله لنوره من زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار
ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها المصباح في زجاجة المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها الزجاجة كأنها كوكب يوقد من شجرة مباركة زيتونة يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور على زيتونة لا شرقية ولا
نور على نور، نور على يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة رجال لا تلهيهم تجارة رجال رجال رفع الله مقامك في الدنيا والآخرة. ما شاء الله يا بعد سبحان الله. ليجزي
ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب والله يرزق من يشاء بغير حساب بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه خلق الإنسان علمه البيان لا الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء
والسماء ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام بس فوق ممكن ما شاء الله ما شاء الله لا تخرج خليه يقف يكفي اصبر ينطرنا ناري تكبير ناري رسالة चुप बैठे नो क्या बात इतनी सोहनी तिलावत मुड़ थाड़े इस इलाके दे विच मुड़ अजन चुप बैठे हो नारा तकबीर नारा रिसाला नारा रिसाला नारा रिसाला नारा तहकीक नारा हैदरी अज़मत कुरान अज़मत कुरान अज़मत कुरान कारिए कुरान कारिए कुरान माशाअल्लाह माशाअल्लाह साहिबे कुरान ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
صدق الله